سلام البنات، يسبق كاع راكم غايه. جيتكم اليوم في نوفيل فيديو راح تكون على المشتريات. هاد المشتريات شريتهم مشيتهمش في ضربه واحده، كل مره نشري حاجه باسكو كنت نحوس على صوالح فريمون اللي يعجبوني فيك راح نغارديهم بور لونطون. دونك قلت راح نصبر حتى نلقى حاجه اللي فريمون تعجبني وحاجه تكون دو كاليتي. هاد المشتريات البنات درتهم سورتو بور الضياف، واختاريت لو دوغي باش نتبع لو تيم اللي دايرته في الصالون. دونك قبل ما نبداو البنات بغيت نشكر بغيت نرحب لي نوفال زابوني اللي معنا، وبغيت نشكر اوسي البنات اللي يخلوا لي التعليقات تاعهم سواء كانت ايجابيه ولا التعليقات البناءه. فريمون راني نقرا التعليقات تاعكم وحده بوحده، اللي تكون عندها تساؤلات راني نرد عليها، واللي نقرا التعليق تاعها راني نخلي لها ان جيم. دو فاصون راني نفوت على كاع كامل لي كومونتير تاعكم. قبل ما نبداو البنات ما تنساوش تشتركوا في القناه، تفعلوا الجرس وتبارطاجوا لاشين تاني هكا باش تكبر لا كوميونيتي تاعنا ان شاء الله. الوغ راح نبداو باناشا اللي درته مع في هاد الفتره الاخيره، هو هاد القدره بالكسكاس تاعها. دونك كما شفتوا هذه ما راح تكون للضياف، جوست بغيت نوريها لكم ونبارطاجي معكم المشتريات تاعي. دونك هاد القدره كما راكم تشوفوا فيها هاد لونسون فيه 3 بياس من هاد لا مارك لوكسوس ولا مانيش عارفه كيفاش تنطق. دونك هاد القدره فيها ان لونسون دو 3 بياس من هاد لا مارك كما راكم تشوفوا، وخلصتها 320000. تجي فيها القدره اللي احنا استادير القدره اللي نديرو فيها الماء، ويجي فيها الكسكاس والبلاع تاعهم. هاد خلصتها 320000 على سونتر كوميرسيال تاع حاج عمار، جاي في ولايه مستغانم. دونك كيما قلت لكم فيه القدره وفيه الكسكاس وفيه البلاع. تنجموا تخدموا بالقدره والكسكاس، تخدموهم كيما طاجين، طيبوا فيه نيمبورط كال بلا راكم باغيينه. سينو تقدروا تخدموا بالقدره والكسكاس للطعام، كيما حنا عارفين باللي نستعملوهم باش نوجدوا الطعام تاعنا. دونك هنا انا نسيت باش نقرب لكم كيما هكا باش تشوفوا كامل لي ديتاي، وتشوفوا تاني تكون عندكم اون ايدي على لا كاليتي. هاد لونسون تاع قدره بالكسكاس تجي فيهم نورمالمون 3 تاي. انا خديت لا تاي الصغيره كامل، فيها الموين وفيها الكبيره. جو بونس الموين دير 360 هكا، واللي كبيره عليها دير 380000 مانيش غلطه. مي انا فيك احنا ماناش بزاف في الدار، دونك اختاريت الصغيره كامل. اي فوالا فرانشمون انا هذه عجبتني، دونك ننصحكم بها. دونك هنا راح نفوتوا المشتريات اللي شريتهم، راح نستعملهم كي يجوني الضياف هكا ولا. دونك شريت هاد الحمايات كما راكم تشوفوا هنا، راني نوريكم في لومبالاج. هاد الموديل الحمايات تجي فيه 4 كولور نورمالمون، ارجون بالدوري، روز بالدوري، وتجي فيه بلون بالدوري، وتجي فيه بلون بالارجون تاني. دونك راح نحل لكم هكا باش تشوفوا لا كولور اللي اختاريتها انا. فوالا كيما راكم تشوفوا انا اختاريت البلون بالدوري. كيما قلت لكم راح نتبع لو تيم تاعي راح يكون بلون بالدوري. دونك اختاريت هاد الحمايات. حوست بزاف في دي باج سور انستغرام سور فيسبوك اي تو، مي فينالمون طحت في اون باج واحد لو كونت في انستغرام. راح نخلي لكم لو نون تاعه، ولا راح نخلي لكم لو لين تاعه اون بار دانفو. هاد لا باج في انستغرام اسمها مودرن هاوس نورمالمون مانيش غلطه. وحمايت ديتهم عليها كيما راكم تشوفوا لي ديتاي، خلصتهم 590000. وجايين تاع ضياف. هادو البنات الحمايات كيما راكم تشوفوا تحت فيهم
فيهم كيغول كي تيسو هكا يبريي، ما ينغسلوش من برا. هما د فاصون دايرينهم في لومبالاج تاعهم بلي ما تغسليهمش من برا، غير تمسحيهم برك ومن الداخل تشليهم وصاي. دونك فوالا. تجي فيهم هذاك الفم تاعهم طويل، جو عندهم يمدوا ان ستيل الحطه تاعك. هما جايين بلون بالدوغي، بصح هذاك البلون تاعهم كشغل يلبغي. دوك انا راح نستي كيفاش نقرب لكم باش تشوفوا بلي هذاك لو بلون تاعهم يلبغي فريمون تاع حاجه تاع الضياف، زعما تكون حاجه تاع همه اللي تحطيها للضياف، الضياف تاعك. ولو دوغي تاعهم دوغي شباب، ماشي هذاك لو دوغي اللي رايح الحموريه. نو، انا هنا راني شعلت لكم لو فلاش باش تشوفوا برك لي ديتاي، مي هو لو دوغي تاعهم جاي ان دوغي شباب. فوالا، راح نخليكم مع الفيديو باش تشوفوا بوكو بلوس لي ديتاي. البنات راح نخلي لكم كامل لي ليان تاع لي باج اللي شريت عليهم اون لين بيان سور. راح نخلي لكم لي ليان تاعهم اون بار دانفو، هكا باش تكون اللي بغى اللي عجبتها كاش حاجه ولا وحده فيكم عجبها كاش ارتيكل ولا تقدر تكوموندي عليهم اون لين. شريت اوسي هاد لاتيير بور لو تي لاتاي. دونك هادو خرجوا مودرن، هادو هما التوالا اللي جابوهم في السوق. كاين هادو اللي باليد كيما هكا، وكاين تجي وحده فوق وحده. انا اختار ولا جا ايزيتي بين الزوج، فينالمون ديت هادي. مي راح نشري براد تاعنا حنايا هذاك تراديسيونيل، هذا جوست كي ما يكونش عندي ضياف بزاف، اون بيرسون ولا دو بيرسون، تكون حاجه شابه زعما كي تحطيها هكا. شغل ما استعمليش هذاك البراد تراديسيونيل. هذا خلصته 140 ميل كيما راكم تشوفوا، وشيته على سونتر كوميرسيال تاع حاج عمار. شفته ينتباع اون لين في دي باج سور انستغرام، مي فرانشمون سطح غالي، كان يبيعوه 240 ميل 280 ميل. كما راكم تشوفوا 100 ميل زياده على حاج عمار. دونك البنات نورمالمون مازال كاين عند حاج عمار، مي الا راكم انتريسي به فات فيت باسكو ما باقيلاش بزاف. انا ديت هذا، وعنده تاع وحده فوق وحده، هذوك اللي يجيك شغل كي تاع الترك التراكه، هذوك اللي يخدموا بهم لاتاي تاع التراكه، يبيع فيهم 240 ميل، الوغ كي كاين دي باج يبيعوهم 320 ميل. كما راكم تشوفوا انا اختاريت هذا، مي راح نشري هذاك لو تراديسيونيل تاعنا اللي حنا نديروه ونهار اللي نشري راح نبارطاجيه معكم تاني باذن الله. دونك فوالا كيما راكم تشوفوا فيه هاد لي ديتاي، شغل اون بول دو كريستال من الفوق، فريمون حاجه شابه و بريزونطابل. دركا راح نفوتو المشتريات اللي ديتهم على ميزون مودرن. هذه ميزون مودرن سي ان ماغازان اللي جاي في مستغالين، جاي اون فاس تاكسيات تاع سالاموندغ، لي تاكسي اللي يهودوا لسالاموندغ. هو جاي في الطريق تاعهم. البنات اللي يسكنوا في مستغالين كي تجوا رايحين تاكسيات تاع سالاموندغ تزيدوا تقدموا شويه راح تلقاو هاد لا بوتيك تاع ميزون مودرن. دونك ديت عليه 3 زارتيكل، هما نورمالمون سي ان انصومبل، مي تقدري تشريهم سيباريمون. ديت هاد مانيش عارفه كيسموهم لا تور ولا ما باش كيسموهم، تجي وحده فوق وحده pour les gâteaux et surtout pour les gâteaux traditionnels ولا كيما نقول حنا لا بريزونطاسيون تجي فيهم شابه. وجي اسيي هنا نتبع لو تيم تاع هذاك لاتيير اللي ديتها.
فيها كيما راكم تشوفوا اون بول دو كريستال من الفوق، وخطيتها بالدوغي في لا كولور دوغي. كاين في الارجنتي مي انا ديت جو بريفير ندير في الدوغي باش تتبع لو تام تاعي. وكيما راكم تشوفوا لا باس تاعهم جايه ميغوار. هذا خلصته 250,000. كاين الصغير وكاين الكبير. انا نورمالمون اللي راه عندي هو الصغير، وكاين الكبير عليه. وديت اوسي هادك بورت سيرفييت. هادو لي سيرفييت البنات كيما تخرجيهم من لومبالاج تاعهم تحطوهم فوق هاد البورت سيرفييت، و اوليو لي زعما تطبقي لي سيرفييت تاعك تخليهم كيما هكا. اوسي هذا في الميم موديل كيما هذيك الارتيكل الاول، فيه اون بول دو كريستال وجاي كولور دوري ولا باز تاعه ميغوار تاني. وديت هذا لو بلاطو ولا اون اسيت ولا كيما تقدروا تستعملوه في اي حاجه. تقدروا تستفوا فيه المقروط تاعكم بحلاوه، ولا تقدروا تاني تخدموا به تحطوه جوغ كوم ان بلاطو اللي تحطوا فيه وسط لا طابل تاعكم، ديروا فيه شمعه ولا. دونك فوالا كيفاش تجي لي بيي تاوعه. هذا خلصته 125,000 و نورمالمون 125,000 مانيش غلطه، ولا 135,000. والبورت سيرفييت خلصتها 125,000. هنا راني نسي كيفاش نقرب لكم باش تشوفوا كامل لي ديتاي. دونك فوالا البنات بالنسبه للمشتريات اللي ديتهم على ميزون مودرن. هنا راح نرجعوا لي زاشا اللي ديتهم على مودرن هاوس اللي قلت لكم مشيت عليهم في انستغرام. ديت عليهم هاد لي كويير، هما سي ان انصومبل دو سي ان كيت دو 6 كويير. لونسومبل الواحد خلصته 70,000 70,000. وعندها بليزيور، عندها في الدوري وعندها في الارجنتي. انا ديت هذا الموديل اللي يجي دوري وتجي فيه فورم كشغل لا بير اللي تجي من الفوق تجي اون فورم كور. وما قالك نورمالمون هادو ما يتصداو ما يحولوا ما والو. جو في اسيي، و كاش حاجه ولا راني نرجع لكم الخبر. الا تصداو لي ولا راني نقول لكم. شريت اوسي هاد اللي يجو تحت، لازم تحطي حاجه حاميه ولا تحطي فوقهم. دونك شريت انا زوج على سيتي ديكو ولا اكسيون 27، كل واحد كيفاش يسميه. اللي جاي في اونو يبيع له واحد 13,000. لقيته تاني عنده بون بري، الوغ كو في دي باج اون لين اللي يبيعهم حتى ل 25,000. انا لقيت ديت هاد الموديل، ديت دو موديل، هو عنده بليزيور وانا اختاريت هادو زوج. دركا البنات راح نفوتوا لو سيرفيس اللي فريمون طولت باش لقيت حاجه اللي تعجبني. ديت انا هاد لو سيرفيس اللي فيه 6 فناجيل كبار بلي سوتاس تاعهم، وفيه 6 صغار بلي سوتاس تاعهم. حوست كما قلت لكم بزاف على سيرفيس. حوست اون لين، درت في لي ماغازا، ما لقيتش واحد اللي فريمون هكا يعجبني. مي فينالمون عند ديكولوكس تاع مستغاليم كي رحت عنده بلوتو، كي كنت في لاباج فيسبوك تاعه شفت بلي راه داير حتى هاد لي سيرفيس عنده في الغوص في الفير دو ودايرهم بون بري. دونك رحت عنده وشفت وديت عجبني الموديل. خلصته 500 زعما هو 490,000. قالت لي رانا منقصين له في البري، وكما قلت لكم موديل سامبل ما يديموداش. دونك فوالا هنا راني نسي قربت لكم تاني باش تشوفوا لي ديتاي تاعك. شغل جاي زيغزاك
وشوفوا هذوك الكوير كيفاش يجيو فيه، سما ما يجوش صغار بزاف ولا يجو ما يجوش باسلين تاني كبار على الفنجال وما يجوش صغار تاني. واختاريتهم هكا كما راكم تشوفوا في لي ديتاي تاعهم بالدوغي باش نتبع توجور لو تام تاع لا فيسيل اللي ديتها. اي فوالا البنات، هادو هما المشتريات اللي درتهم بوغ لو مومون. جو سي تري بيان بلي مازال خاصني شحال من حاجه، مي انا قلت جو بارطاج معاكم هاد لي زاشا هكا باش الا عجبتكم كاش حاجه ولا راح تلقاوها ما تلقاوهاش كملت ولا. دونك فوالا البنات، تهلاو في رواحكم، على بروشين فيديو ان شاء الله. سلامه.